السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنشرح الساعة سكيمي من اهم وانجح موديلات سكيمي واشهرها على الاطلاق. زي ما احنا شايفين كده الساعة بتبقى جاية بالعلبة الاصلية بتاعتها والشنطة والكتالوج. ده بيكون شكل العلبة اهي. الموديل ده من اكثر موديلات سكيمي مبيعا ومن افضلهم مبيعا اهو. دي محتويات الساعة اهي بالعلبة، الكتالوج بتاعها. طيب زي ما احنا متفقين عشان نعرف ان الساعة دي اصلية ولا مش اصلية، لان الموديل ده من كتر ما هو ناجح ومن كتر ما هو بيبيع كتير اتعمل منتج شبهه تقليد. طب انا عشان اعرف ان الساعة بتاعتي دي اصلية ولا مش اصلية، بيكون محفور على ظهر الساعة اسم اسكيمي ورقم الموديل. زي ما احنا شايفين كده الموديل رقمه 1270. دي ساعة اسكيمي رياضية موديلها رقمه 1270 زي ما احنا قلنا. بيكون متوفر منها كل الالوان. ده اللون الاسود، احنا عاملين الفيديو على اللون الاسود، لكن موجود منها احمر وازرق واصفر واخضر، وفي الوان تانية موجودة منها. الساعة دي مميزاتها ان هي ضد المية، غطس حتى 50 متر. يعني الناس اللي شغالة في السباحة، او الناس اللي شغالة في البحار، او الناس اللي شغالة في شغل فيه مية او ايا كان، او حتى شغل ملوش علاقة بالمية، الساعة دي هي المناسبة جدا ليك. ساعة رياضية. مميزاتها بيكون فيها منبه، زي ما قلت غطس حتى 50 متر ضد المية بنسبة 100%. تقدر اللي انت تختبرها بنفسك، تحطها في مية ان شاء الله، تحطها في البانيو تسيبها تاني يوم تلاقيها شغالة مفيش فيها اي مشكلة. الساعة دي بتكون ضمانها سنة، وما بتغيرش ليها حجر قبل 3 سنين او يمكن اكتر من 3 سنين. نظام الساعة طبعا ليها اضاءة ليلية، يعني لو انت بالليل تقدر تشوفها، لو انت في ضلمة او في مكان شغل فيه ضلمة ولا حاجة، بس هو مش واضح هنا عشان الاضاءة. طيب الساعة هي مزدوجة. مزدوجة يعني ايه مزدوجة؟ يعني بعقارب وبأرقام. طبعا العقارب اي حد يقدر يظبط العقارب. طب انا لو عايز اظبطها وعايز اعرف طريقة ظبطها ازاي، الساعة طبعا زي ما احنا شايفين كده فيها 4 زراير، زرارين من اليمين وزرارين من الشمال. هي الساعة دلوقتي مظبوطة، لكن احنا هنظبطها تاني. بندوس دوسة بالزرار اللي تحت على الشمال، ادي 1 2 3. بدوس 3 دوسات، بعد كده ببتدي ادوس على الزرار اللي على اليمين دوسة، اللي على اليمين تحت بيبتدي يجيب لي الساعة. هي الساعة 5، انا ممكن اخليها مثلا الساعة 7. بدوس من الزرار اللي على اليمين فوق دوسة واحدة بتنقل لي ساعة او درجة واحدة. انا مثلا اخليها على 7. عايز ارجع اظبط الدقايق، اقوم دايس دوسة من اللي على اليمين تحت، هيقوم محولني على الدقايق. خليها مثلا 27 دقيقة. بعد كده بدوس دوسة كمان الزرار اللي على اليمين تحت بيحولني على الشهر. احنا في شهر 5، ممكن اخليه مثلا شهر 6، وهكذا. بدوس دوسة من على الزرار اللي على اليمين تحت بيحولني على الايام. كل ما بدوس دوسة، يعني ادوس دوسة من الزرار اللي على اليمين تحت يحولني على الحاجة اللي بعدها، وبغير من الزرار اللي على اليمين فوق. انا كده غيرت اليوم، مثلا خليته يوم 30، هدوس دوسة على الزرار اللي على اليمين تحت هينقلني على اليوم اهو فرايداي. ممكن اغير كده اهو، افضل اغير لحد ما اجيب اليوم اللي انا عايزه. خلصت ظبط وخلصت كل حاجة والدنيا تمام، بقوم دايس على الزرار اللي على اليمين اللي على الشمال تحت، بحيث ان انا ارجع اخلي الساعة مظبوطة بكفاءتها اهي. ساعة كويسة جدا، حجمها مش كبير، مناسبة على الايد، قطع غيارها متوفرة، وضمان حتى سنة كاملة من الجهة اللي انت شاري منها بضمان اسكيمي. ساعة محترمة جدا طبعا، بنصح بيها اي حد. وزي ما قلت عشان تتأكد انها اصلية لازم تشوف اسم اسكيمي محفور على الظهر والرقم اللي هو السيريال نمبر بتاعها. في اخر الفيديو بشكركم، ونتقابل في فيديوهات تانية وشرح ساعات تانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.